باش نكونوا واضحين، اللي دا شي طرف الارض اللي ماشي من حقه خصو يردها، ومن الاحسن يردها قبل ما نوصلوا معاه، لان نوصلوا للخزيت. باش نهضروا بالهضره ديال الدارجه، باش نكون اللي دا شي طرف الارض اللي ماشي ديالو اللي ترجع الجماعه، ولا اللي دا شي درهم ماشي ديالو، من الاحسن له يردو. وراه في الدار البيضاء راه بدينا مع مجموعة الناس، وحنا غنمشيو حتى الاخر. اللي دا شي درهم ديال الجماعة الترابيه اللي ماشي من حقه يديها، من الاحسن له يردها. يردها بالخاطر امين، يردها بزز، غير يردها بزز. ما كاينش متر واحد مربع اللي بقى شيت في شي موضع ولا شي طريق ولا يتم الاستحواذ عليه، راه ما كايناش. راه كاين الناس خدامين اليوم في الدار البيضاء ويخدموا مدن اخرى. وتنقول لكم اللي دا شي طرف الارض ولا دا شي درهم، من الاحسن ليلو انه يردها عن طيب خاطر، وإذا ما رداش عن طيب خاطر يردها كيف تنقولوا بزز منه.